بقع عوافي شمسنا تشرق وشمسها للزوال. قال حرر رضنا واقسم بربي ما يدوم الظلم يا زين الخصال. شبه التاريخ لا يمكن تسلم دون هالحامي وطعان النصال. دونها قوم العوالق والهلالي ذي لهم تاريخ من ماضي الليال. وعاد بالحارث خلال الراس تسقم مصعبين العز في وقت النزال. واهل سعد الظالمه هم واهل حمير واهل نعمان البواسل في النضال. وبالعبيد العز ذي من زام الاول يحضرون الشف للكيال كان. ومرجع الى قدح يحرج الصومه والقراميشه الخولان الطيار. له قبايل ما تخاف الموت الاحمر لو يدف الموت قالوا له تعال.